صباح الفل. لو انت واحد من الناس اللي واقع منك شوية حاجات وعايز تلمها الفترة الجاية وتشد حيلك، فالفيديو ده ليك. ولو انت واحد من الناس اللي لسه مبدأتش مذاكرة خالص، فالفيديو ده برضه ليك. انا كنت ناوي اعملهم على فيديوهين، بس لقيت ان طريقة لم المناهج والمذاكرة هتبقى واحدة، مع الاختلاف طبعا ان اللي لسه مبدأش خالص هيتعب شوية او مجهوده هيبقى اكتر شوية. الواحد في الفترة دي بيبقى واقع منه شوية حاجات، او اللي لسه مبدأش عايز يبدأ، فبيبدأ يعمل ايه؟ يبدأ بقى يجيب ورقة كده محترمة، يقعد بقى يكتب أسامي الدروس كلها، يقعد يخطط ويكتب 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 كتير، وأنا هذاكر ده مش عارف بكرة الساعة كام، ويقعد يعمل كده جدول حلو قوي لأسبوعين 3 قدام، ويقسم المناهج ويبدأ يقولك أنا هبدأ بقى من أول المنهج الجديد، ويعمل الجدول من أول المنهج خالص عشان يقعد يلم. والجدول ده لو هو برنس قوي هيمشي عليه يوم واحد أو يومين بالكتير، وغالبا بيتقطع زي باقي الجداول اللي انت عملتها من أول السنة. يا اما بيبدأ يقول انا هنام النهارده بدري واصحى الصبح عشان اذاكر والم الدنيا وبتاع، وفي الاخر ما بيصحاش، او ان هو بيتفق مع واحد صاحبه تعالى بقى ونصحى بدري بقى ونشجع بعض، واللي ما يصحاش هيدفع مش عارف كام، وتقعدوا تقفلموا مع بعض كده، وفي الاخر محدش بيعمل اي حاجة. ده اللي بيحصل. طيب، قبل ما اقولك انت هتلم المنهج ازاي، فانا عايز اقولك شوية تنبيهات كده معينة تاخد بالك منها كويس قوي، وبعد كده هبدأ اقولك الطريقة اللي انت هتلم بيها او تقسيمة الوقت وطريقة المذاكرة ازاي عشان تلم كل اللي فاتك. اول حاجة واهم حاجة، شيل من دماغك فكرة ان الوقت اللي جاي مش كفاية. مش هقعد اهري عليك واقول لك بقى الفاشل ذاكر من اول شهر 5 وذاكر اسبوعين وجاب مش عارف 99%، واقعد اهري عليك بكلام كده ملوش اي 30 لازمة. بس كل اللي اقدر اقوله لك وعن تجربة، ان انا لما كنت مكانك في نفس الوقت ده كان فايتني حاجات كتير جدا، وكنت للاسف اصغر، فكان عندي بتاع 18 مادة تقريبا، وبقول لك ان الموضوع سهل وان انت هتقدر تلم، ما بالك انت عندك 7 مواد بس، فانت يعني ما تستهبلش. تمام. الفترة اللي جاية كفاية قوي ان انت تلم فيها، ده لازم تبقى حاطه في دماغك. لو انت عندك شك ولو 1% ان انت مش هتقدر تلم، او ان الفترة اللي جاية معاك مش هتعرف تلم فيها، او مش كفاية، فانت عمرك ما هتلم اي حاجة. فاول حاجة لازم تشيل الفكرة دي من دماغك خالص. تاني حاجة، طبيعي او بديهي جدا ان انت هتتعب اكتر بكتير من اللي بدأ من اول السنة مستريح، وطبيعي اللي لسه ما بدأش خالص هيتعب اكتر بكتير من اللي هو فايته شوية حاجات. ده الطبيعي ولازم نبقى متفقين على كده. والتعب ده هيبدأ يجي عليك في ان انت هتبدأ تقلل من خروجاتك او الحاجات دي كلها. هتيجي تقولي وانا اصلا هخرج عادي وفي وقت ان انا اخرج؟ في وقت، وهبقول لك تعمل ايه بعد كده. بس طبعا هتقلل من وقت خروجاتك، هيجي عليك في ان انت هتقعد تذاكر اضعافه، لان انت اللي غلطان وانت اللي فاتك حاجات من اول السنة، فانت استحمل الفترة دي عشان تقدر تلم كل اللي فاتك. تالت حاجة ان انت لازم تبدأ من النهاردة. اوعى تقول ان انا هبدأ من بكرة او من يوم السبت الجاي هبدأ. معرفش اشمعنى لما كل ما تتزنق تبدأ تقول لا انا من اول يوم السبت الجاي هبدأ اذاكر كويس جدا. اشمعنى يوم السبت؟ ما تفهمش. او ان انا هنام النهاردة بدري واصحى بكرة اذاكر بقى والدنيا هتظبط معايا. لو قلت كلمة بكرة، اديك شايف انت اكتر واحد مجرب، بالك قد ايه بتقول بكرة ولسه ما وصلتش. فانت انسى من دماغك كلمة بكرة، لان الوقت في عقلك كله، عمرك كله حاجة واحدة، ما يفهمش يعني ايه بكرة. عقلك ما يعرفش كلمة بكرة دي يعني ايه. فانت بكرة بالنسبة له عمرها ما هتيجي، لان عقلك بيتعامل معاك ان انت عايش يوم واحد بس، لان هو ما بيفصلش وما يعرفش ان انت عندك بكرة او بعد، ما يعرفش الكلام ده. فانت لو قلت كلمة بكرة عمرك ما هتبدأ. فانت عايز تبدأ، تخلص الفيديو ده وتبدأ حالا من دلوقتي، لان انت لو استنيت نص ساعة بس تقول هقوم اعمل شاي ومش عارف ايه وما اتغدى وما اخد دش وابدأ، مش هتبدأ. فابدأ حالا على طول بعد الفيديو. مهم قوي ان انت تبعد عن صحابك الفترة دي، سواء اللي هم بيحبطوك او اللي هم شاطرين بقى وبيجوا يقولوا لك ده انت مش هتلحق، ده انت لسه ما بدأتش، ده انا بادئ من اول السنة ومضغوط، وتلاقي في نوعيات كده بتقفلك. فسواء صحابك كده او مش كده، فانت ابعد عنهم الفترة دي. حقق نفسك الاول، وبعد كده ابقوا تجمعوا مع بعض في الاخر، لان انت قدامك 3 4 شهور، فتستغلهم صح يا تضيع نفسك. اوعى تعمل جداول. بمعنى ما تجيش تقعد تمسك ورقة تقعد تقسم انا بكرة هذاكر مش عارف من الساعة كام للساعة كام هذاكر المادة دي، وهقعد وتقعد تعمل افلام كده. متعملش جداول خالص. انا هقول لك انت تقسم وقتك ازاي، بس اوعى تعمل جداول لان انت مش هتمشي عليها اصلا. ولو بالنسبة لموضوع الجداول ده،
لو يعني لو انت شايف ان موضوع الجداول ده حاجة صح، ففي لينك فيديو كده هسيبهولك. ابقى شوف موضوع الجداول ده بيعمل ايه. الفترة اللي جاية مش محتاجة مذاكرة على قد ما هي محتاجة ان انت تبقى هادي جدا وبارد ومتفائل بزيادة. تمام. وعندك ثقة في ربنا قوي ان هو هيفضل معاك وهيساعدك، ان انت بتسعى وربنا معاك. لان هو بيبقى احساس مختلف جدا لو انت بتسعى وبتعمل اللي عليك وحاسس ان في حد معاك مطمنك ان ربنا معاك في كل خطوة. ده بيسهل عليك كتير قوي. مش فكرة ان انت تصلي، حتى لو ما كنتش بتصلي هتلاقي فيه دايما احساس كده، تحس ان انت قريب من ربنا، في صلة بينك وبينه محدش هيحسها غير اللي جرب الموضوع ده. هتلاقي انت عمال بتمشي وبتذاكر وبتعمل اللي عليك وفي حد معاك كده دايما مطمنك، حد انت واثق فيه ان هو هيساعدك، ان هو هيديك على قد مجهودك. فانت خلي الحتة دي عندك، عشان دي اكتر حاجة في الدنيا هتفيدك في الفترة اللي جاية، ان انت تبقى هادي وبارد وعندك ثقة في ربنا كويس أوي. خلي كل تركيزك الفترة اللي جاية ان انت تذاكر، وان انت تخلص الفترة اللي جاية بأكتر حاجة ممكنة تخلصها من المناهج أو الحاجات اللي فايتة عليك. ما تشغلش تفكيرك بان انت هتراجع ازاي او هتخلص المناهج امتى، او تقعد تفكر في الامتحانات وتقعد تقول يا ده انا الدنيا هتبوظ مني، هو انا خلاص قربت ادخل الامتحانات، طب انا هعمل ايه لو دخلت الامتحانات ومش مذاكر. وتقعد تفكر في حاجات جاية كتير تقعد تشغلك عن المذاكرة وتقعد تحبطك اكتر. فانت فكر في اللحظة دي وملكش دعوة بأي حاجة من الحاجات اللي جاية عشان ما تأثرش عليك. لو عايز تعرف هيحصل ايه بعد كده عشان تبقى حاطط بلان في دماغك هتعمل ايه الفترة اللي جاية، فهنزل لك فيديو هقولك تعمل فيه ايه. بس ما تقعدش تشغل تفكيرك بحاجات وتقعد تخطط لحاجات وانت اصلا مش عارف ايه اللي هيحصل بعد كده، وكل ده هيأثر عليك بالسلب بقى. في حاجة مهمة قوي، ان انت طبيعي ان انت في بداية لما تيجي تذاكر، او لو خصوصا لو بقالك فترة مريح، فهتلاقي نفسك اول ما تبدأ تذاكر كده هتلاقي نفسك، سوري في اللفظ يعني، حمار، مش عارف تستوعب. هتلاقي دماغك مقفلة، تلاقي نفسك محبط، كل ما تيجي تذاكر حاجة ما بتثبتش في دماغك. كل ده طبيعي خصوصا لو بقالك فترة مريح، لان عقلك ده عامل زي العضلات، فانت محتاج تمرنه الاول شوية، ولازم يعني يتعب في الاول شوية عشان يبدأ يفتح ويبدأ يستوعب او يستقبل المعلومات بطريقة اسرع وبصورة احسن. فانت في اول كام يوم لما تلاقي نفسك مكسل او تلاقي عقلك مش قادر يستوعب المعلومات، اقعد ذاكر وكمل زي ما انت، واقعد اضغط عليه واديله مجهود عشان يبدأ يفتح، عشان تمرنه ان هو يستوعب. لكن ما تجيش تقعد بقى تحبط وانا مش فاهم حاجة، انا مش عارف اذاكر، انا الدنيا ضايعة مني، وتقعد تحبط في نفسك وتكسل اكتر وتلاقي الدنيا ضاعت منك. فخلي بالك من النقطة دي لان ده طبيعي وهيحصل لك عادي جدا. في حاجة تانية مهمة، ان انت تستغل كل فترة او كل ثانية في وقتك. بمعنى، خلينا متفقين في الاول ان الحاجات اللي فايتاك دي عبارة عن حاجات صغيرة. مثلا لو انت عايز تكسر حجر او صخر، فانت ما بتكسروش من مرة واحدة، انت بتقعد تخبط عليه كذا مرة لحد ما تلاقيه اتفتت معاك وتكسر. ده بالظبط اللي انا عايزك تعمله. ما تجيش تفكر في المادة ان انت مثلا عندك الفصل الاول في الكيمياء مثلا عايز تخلصه، وده حاجة فايتاك او انت عايز تذاكرها. ما تجيش تبص لها ان هي حاجه واحده، وان انت لازم لما تيجي تقعد تذاكر لازم تقعد تذاكرها كلها على مره واحده. ما فيهاش اي مشكله ولا هتخس حاجه لو انت ذاكرتها على 5 6 7 10 مرات، الموضوع مش صعب. هبسطها لك اكتر. لما تيجي تصحى من النوم ساعات كده تبقى مخطط ان انت تصحى الساعه 5 مثلا ولا حاجه، تلاقي نفسك صحيت على الساعه 9 10، ويبقى عندك درس مثلا الساعه 11. تمام. فيبقى قدامك ساعه مثلا على الدرس، او قدامك نص ساعه وتنزل من البيت مثلا. فتيجي تقول يا لا انا مش هلحق اخلص، انا هنزل ولما ارجع بالليل بقى ابقى اذاكر. فطبعا بترجع بالليل وما بتذاكرش اي حاجه، وده الطبيعي. لكن تخيل كده، احسبها معايا. لو انت عندك نص ساعه النهارده، كل يوم عندك نفس النص ساعه اللي انت بتستقل بيها ان انت مش هتلحق تخلص فيها حاجه، لو جيت جمعتها اخر الاسبوع، نص ساعه في 7، كام؟ آه كنت ادب انا اصلا، معلش. 3 ساعات ونص. تمام. في 3 ساعات ونص انت متخيل وقت قد ايه عندك؟ انت ممكن ما تستغلوش 3 ساعات ونص دول كفيلة ان انت تخلص فصل كامل وتحل عليه وتبقى برنس قوي فيه. فانت
كل حاجة او كل وقت قدامك ما تستقلش بيه. مفيهاش اي مشكلة ان الفصل ده تقعد تذاكر دلوقتي منه صفحتين، بكرة في النص ساعة اللي انت بتستقل بيها دي اقعد تذاكر صفحتين، هتيجي تجمع معاك وقت في الاخر. لكن اوعى تعمل حركة ان انت لا انا خلاص الفترة اللي جاية دي مش هتكفيني، او الوقت الصغير ده مش هيكفيني، فانا مش هذاكر، انا لازم اذاكر الحاجة على بعض. ما تحطش في دماغك ان انت لازم تذاكر كل الحاجة على بعض، قسمها، مفيش اي مشكلة. قبل بقى ما اقول لك ان انت تبدا، في حاجه مهمه جدا، وهو هنزل له طبعا فيديو مخصوص اللي هي الناس الحبيبه اللي بتحب على نفسها. تلاقي نفسك ايه، تبدا بقى تقول الله هي معايا بقى وبتاع وكده، بغض النظر عن السناجل ابعدوا انتوا شويه عشان نفسيتكم ما تتعقدش. هتلاقي نفسك تقول لا انا هكلمها، ونبدا بقى نشجع بعض عشان نصحى الصبح بدري. فانتوا بتصحوا الصبح بدري تمام، مفيش مشكله، تلاقي نفسك بتصحوا بعض على الساعه 5 مثلا كده ولا حاجه، تقعدوا ترجعوا لحد الساعة 7 8 مثلا، تمام، متعرفش بترجعوا في ايه، أي هيافة وخلاص. وتيجي بقى خلاص تقول لها مثلا اقعدي ذاكري، فتسيبها هي تقعد تذاكر وانت تقعد بقى تضيع وقت. أهم حاجة ان انت طمنت عليها ان هي تذاكر، انت راجل بقى. وتقعد بقى ايه، تقعد انت تلعب بقى في اي حاجة ساعتين تلاتة كده، تيجي تكلمك انت خلصت ايه، تقول لها خلصت كتير، وتقعد افلام، وهي اصلا ممكن ما تكونش بتذاكر، بس ما نصيحة البنات بتذاكر، تمام. والبنت اللي بتذاكر دي او يعني خلي بالك ان انت اللي انت كل اللي انت بتعمله ده هيطلع عليك في الاخر، دي اول واحدة هتسيبك بعد النتيجة. فانت ما تضيعش وقتك مع حد، فكك مش وقته. انت كل اللي اقدر اقوله لك ان انت تفكيرك هيتغير 180 درجة بعد الثانوية، لان انت شايف الموضوع دلوقتي بصورة سطحية جدا. يعني مش هقول لك بقى فترة مراهقة والكلام اللي ملوش لازمة اللي بيضايقك ان انت ما بتتقبلوش اصلا. بس هنزل لك فيديو عن الموضوع ده، بس الفترة دي نصيحة بس قبل ما تبدأ عشان تبدأ تلم نفسك، سيبك من الكلام ده خالص، فكك من الرغي في الموبايل، فكك من جو السهوكة ده، عشان هيأثر عليك جامد جدا خصوصا في الشهور اللي جاية. هقول لك بقى تبدأ ازاي عشان احنا طولنا كده، بس الحاجات اللي فاتت دي مهمة جدا والله، لازم تكون واخد بالك منها كويس. ببساطة بسرعة كده، انت هتجيب ورقة، تمام، هتقعد تكتب فيها الحاجات اللي فايتة منك، تمام. ده لو انت فايت منك حاجات، لو انت لسه مبدأتش تقعد تكتب الحاجات اللي واقعة منك. بس لما تقعد تكتبها، هتيجي تكتب مثلا الفصل الاول في الاحياء مثلا، ما تقعدش تكتب الفصل الاول في الاحياء، لا اكتب الفصل الاول في الاحياء وطلع منه كام سهم كده، تكتب العناوين بتاعة الفصل ده، العناوين الرئيسية. مثلا لو في الفيزياء انت عندك شدة التيار، عندك المقاومة، قانون كيرشوف، التوصيل على التوالي والتوازي، قانون اوم، الحاجات دي كلها اقعد قسمها، عشان لما تيجي تخلص حاجة حاجة منها بيبقى احساس حلو قوي ان انت كل شوية عمال تشطب، ده بيحفز عقلك ان انت تنجز اكتر. فانت اقعد قسمها حاجات كده واقعد اكتبها، واقعد خلص الحاجات اللي انت هتقعد تكتبها او الحاجات اللي فايتاك دي، تقعد تكتبها بس عشان كل يوم تخلص منها. طول ما انت لاقي الحاجة قدامك كتير وان انت ورقة قدامك مليانة حاجات، هتلاقي نفسك كل يوم عمال تخلص. اقعد ذاكر على قد ما تقدر عشان تخلص حاجات اكتر، ما تقعدش تقسمها بالايام، انا النهارده هذاكر كذا والنهارده هذاكر كذا، فكك من الكلام ده عشان مش هتمشي عليه. اقعد قسمها بالاسماء العناوين كده زي ما قلت لك، واقعد شطب على حاجات كتير قوي. طيب وقتك بقى هتمشيه ازاي، او هتعمل ايه، او هتبدأ بقى تركز مع الجديد ولا هتراجع على القديم ولا؟ بص يا معلم، انت معاك لحد يوم 15/3 او 20/3 ماكسيموم تكون خلصت كل الحاجات اللي فايتاك. وحتى لو انت لسه مبدأتش، الفترة اللي جاية كفاية جدا معاك. طب هتعمل ايه؟ الورقة هي اللي انا قلت لك عليها. اول حاجة والأولوية للدروس الجديدة. تاني، الأولوية للدروس الجديدة. ما تغلطش غلطة الشهور اللي فاتت ان انت كنت بترجع ما بتذاكرش وبتضيع حاجات منك. الدروس الجديدة دي لو ما رجعتش على طول بعد الدرس ذاكرتها، مش لتاني يوم، لا ترجع بعد الدرس تذاكرها وتحل عليها الواجب، عشان لو في درس فاتك او في حصة انت ما رحتهاش او ما لمتش كل حصة بحصتها في نفس اليوم، مش هيبقى عندك وقت بعد كده ان انت تلمه. فالاولوية للدروس الجديدة، ابدأ حافظ على الدروس الجديدة، ركز عليها الاول لان هي دي الاهم، لان مش هيبقى لها وقت تاني. الحاجات بقى اللي فايتاك او انت لسه ما بدأتش، انت هتركز على الدروس الجديدة زي ما احنا اتفقنا. الحاجات القديمة دي بقى يا معلم حاجة من اتنين، هتخصص لها
كل يوم مثلا ساعتين 3 على حسب الحاجات اللي فايتاك، وانت ادرى واحد بنفسك. هتخصص لنفسك كام ساعة، لان مش كل الناس زي بعضها. في ناس هتلاقي نفسها بتنجز في وقت قليل، في ناس في وقت كتير، في ناس فايتها حاجات كتير، في ناس فايتها حاجات قليلة. فانت اللي هتظبط الدنيا دي مع نفسك. خصص لنفسك عدد ساعات معين كل يوم تلم فيهم الحاجات اللي فايتاك اللي انت كاتبها في الورقة، وتقعد تشطب كل يوم على قد ما تقدر. ويا سلام لو خلصتها في اقل وقت، على يوم 5/3 10/3 بالكتير، هتبقى انجزت كتير. وده هيوفر لك وقت بعد كده ان انت تراجع اكتر، وفرصتك ان انت تراجع وان انت تحل امتحانات هتكبر، وهي دي اهم حاجة. او ان انت مع كل درس جديد تبدأ تذاكر شوية من القديم، اللي هي حتة من القديم، عنوان او عنوانين من القديم. الاحسن ان انت تمشي مع الاتنين مع بعض، لان انت اكيد مثلا مش هتذاكر فيزياء كل يوم فانت كل شوية هتلم حاجات من القديمة، لا. انت امشي مع الاتنين مع بعض. لما تيجي تذاكر حاجة جديدة بعد ما تخلصها ذاكر معاها شوية من القديم. وبرضه كل يوم ابدأ خصص عدد ساعات معين، لان ده الطبيعي تبدأ تلم منه حاجات من اللي فايتاك عشان تلحق تنجز على طول. بالنسبة لتقسيم الوقت والكلام ده، اتفرج على الفيديو بتاع تنظيم الوقت وامشي بنفس الطريقة كده، ان انت تقسم بيها وقتك. هتلاقي في طريقة حلوة جدا وسهلة ان انت تمشي بيها يومك عشان ما تكتئبش. بالنسبة لطريقة المذاكرة الصح، او ان انت ازاي تفضي عقلك عشان تقعد تذاكر اسرع، هتلاقي برضو فيديو على البيج لطريقة المذاكرة. كل الحاجات دي هتلاقيها. اهم حاجة ان انت تبدأ من النهاردة وتبدأ تركز على الجديد، والقديم زي ما قلت لك هتلمه ازاي، وتقعد تكتب الورقة عشان تقعد تخلص فيها وتشطب على الحاجات. واهم حاجة تبدأ وتشيل من دماغك فكرة ان انت مش هتلحق، لان والله العظيم الفترة اللي جاية كفاية قوي ان انت تلحق تخلص فيها اللي انت عايزه. ولو انت ابتديت من النهاردة سهل قوي ان انت تجيب 100%. والله العظيم الموضوع ما صعب، وعن تجربة. الكلام ده مش بقوله لك من فراغ وكلام وهمي، الموضوع ده عن تجربة. فانت ابدأ ركز وربنا معاك، وان شاء الله ان شاء الله هتلحق تخلص كل الحاجات اللي فايتاك، والموضوع سهل جدا. وما تقلقش من اي حاجة، واستنى الفيديوهات الجاية، لان ان شاء الله الفترة اللي جاية نازل فيديوهات مهمة جدا. انا اسف بس لو وقت الفيديو طول، بس يعني حاولت انقل لك خبرة او تجربة على قد ما اقدر. فمعلش لو استفدت ولو حاجة بسيطة كده قد كده، فاعمل لايك وشير لكل الناس اللي عندك، واعمل لهم منشن عشان تبداوا تتابعوا الحاجات الجديدة. وهتلاقي حاجات قديمة كتير قوي على البيج، ابدأ شوفها وظبط نفسك. واهم حاجة انا هنزل لك رقمي في الكومنتات، مش عشان بقى تكلمني او لو في حاجة او تسألني في حاجة، لا لا لا. البيج فيها ألوفات، تخيل لو كل يوم واحد من الناس دي صبح عليا بس بجنيه كده، ده انا هسيب الطب واسيب الكلية دي وافضل قاعد البيج كده فاتحها، وهيجيلي حاجات كتير زي الفل الحمد لله. فصبح عليا كل يوم بجنيه كده، ويعني وربنا يخليك ليا.